السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نستمر في محاضرات دورة صيانة أجهزة الأشعة السينية بعد أن أكملنا المحاضرة الثانية اللي كانت عن أنابيب الأشعة السينية إكس راي تيوب. اليوم أخذنا مواصفاتها وقلنا هي الجزء الرئيسي الأساسي في أجهزة الأشعة السينية اللي هو أنبوب الأشعة السينية. اليوم راح ناخذ الجزء الأساسي الثاني في جهاز الأشعة السينية، وهو محولة الجهد العالي، تسمى هاي تنشن ترانسفورمر أو تسمى هاي فولتج جنريتر. مثل ما قلنا هي المحاضرة الثالثة لصيانة أجهزة الأشعة السينية. عندنا معوقات الإبداع، عبارات كثيرا ما نسمعها من بعض الناس وهي تقتل الإبداع في نفوس الآخرين. من معوقات الإبداع هي عبارة العباقرة الناجحون هم فقط الذين يمكن أن يبدعوا، وهذه العبارة مخطوئة جدا. كثير من الناس هم مبدعون ولكن لا توجد فرصة لإظهار إبداعهم، أو يبقون بهذه العبارات: نحن ليست عباقرة، نحن ليست ما عندنا إمكانية على الإبداع، فيبقون بهذه الدوامة التي تقتل الإبداع لديهم. عبارة أخرى من معوقات الإبداع هي تحتاج أن تعاني وتتعب وتجتهد كثيرا حتى تكون مبدع. أيضا هذه العبارة غير صحيحة. الإبداع هو ممكن أن يكون بشيء بسيط جدا لا يحتاج إلى جهد وتعب، بمجرد هو تفكير وقناعة بأنك ستبدع. الشباب فقط أصحاب الأفكار الإبداعية؟ لا، كثير من الناس في حياتهم وفي شبابهم لم يبدعوا، ولكنهم أبدعوا في فترات متفاوتة من الأعمار. إذن الإبداع لا ينحصر في عمر من الأعمار، لا عند الشباب ولا عند الكبار، ممكن الكل أن يبدع. الإبداع يحتاج إلى كثير من الجهود والأموال والوقت. هذه العبارة أيضا من قواتل الإبداع، أنه أنت ما عندك أموال، ما عندك كيف تبدع، في حين إحنا نرى أن أغلب المبدعين هم كانوا من بسطاء الناس، كانوا من الفقراء، لا يمتلكون الأموال ولكنهم يمتلكون فكر وأبدعوا بأفكارهم ووصلوا إلى ما لم يصله غيرهم من الأغنياء. الإبداع نوع من الرفاهية لا يصلها كثير من الناس. هذه العبارة أيضا من قواتل الإبداع، من موانع الإبداع، من معوقات الإبداع. هذه العبارة غير صحيحة. كثير من الناس أبدعوا وهم يعيشون في حياة صعبة وليس مرفهين. الإبداع خاص بالرجال أو خاص، كثير من الناس يقول أن الإبداع خاص بالرجال، الأغلب يقول أن الإبداع خاص بالنساء، لأنه ما مكلفات بأمور كما يتكلف بها الرجل. وهذه العبارة غير، الكل يبدع، النساء تبدع والرجال تبدع، ما دام عندهم فكرة الإبداع هم يبدعوا. الإبداع بالوراثة غير صحيح. كثير من المبدعين هم أولاد ناس أميين لا يقرؤون ولا يكتبون، فالإبداع ليس بالوراثة. إذن المبدع الإنسان الذي يوجد الإبداع في داخله، أو هو نفسه مبدع ويستطيع أن يخرج هذا الإبداع. عندنا محولات الجهد العالي. محولات الجهد العالي تنقسم إلى قسمين: محولات التردد الواطئ ومحولات التردد العالي. محولات رفع الجهد التردد الواطي هي المحولات التي تعمل على الترددات الواطئة، اللي هي 40 هرتز، 50 هرتز، 60 هرتز. 40 الآن انتهى، فبقى عندنا فقط تردد 50 و60 هرتز. وتعتبر المحولة هي المكون الرئيسي الثاني لجهاز الأشعة السينية. وظيفتها الرئيسية هي رفع الجهد الكهربائي الواطي إلى جهد عالي. مثل ما ذكرنا تنقسم إلى صنفين: محولات تردد واطي ومحولات تردد عالي. كانت عندنا محولات الثري فيز ثلاثية الأطوار، والآن انتهت لأنه
دخلت محولات التردد العالي وتغلبت على سلبيات محولات التردد ثلاثية الأطوار، أو محولات التردد الواطي ثلاثية الأطوار. محول التردد الواطي مثل ما تلاحظون هذا هو أفضل المحولات بالكفاءة، تصل كفاءة محولات التردد الواطي إلى 98 أو 95 وحتى 98 97 بالمية كفاءتها، يعني فيها قدرة ضائعة قليلة جدا. ولهذا تستخدم المحولات التردد الواطي اللي هي موجودة في الشوارع لتغذية المنازل، وموجودة لرفع الجهد، وتستخدم في محطات توزيع الكهرباء لتغيير الجهد من جهد واطي إلى جهد عالي، وتكون هي أكثر كفاءة، توصل كفاءتها إلى 98 أو 99%. محولات التردد الواطي كبيرة الحجم، ثقيلة الوزن، مكلفة لأنها تستخدم مواد يعني أسلاك نحاسية، وتستخدم معدن، وتحتاج إلى أيضا تبريد وتبرد وتعزل بالزيت. تركيب المحول الكهربائي. المحول الكهربائي كما تلاحظون يتكون من 3 مكونات. القلب الحديدي أولا، هو القلب الحديدي الذي يحمل الملفات، وملفات الإن، وملفات الإدخال وملفات الإخراج. لا يوجد اتصال كهربائي بين ملفات الدخول وملفات الخروج. الاتصال هو فقط عن طريق القلب الحديدي، فهنا المجال الكهربائي المغناطيسي المتولد في الملف الابتدائي راح ينتقل إلى الملف الثانوي عن طريق القلب الحديدي. طبعا مثل ما ذكرنا وسميناها هي محولة التردد الواطي. المحولة لا تعمل بنظام الدي سي، التيار المستمر، لأن التيار المستمر يولد مجال مغناطيسي ثابت، وهذا المجال المغناطيسي الثابت لا يستطيع أن يحث فولت أو جهد في ملفات الثانوي لأنه هو ثابت. أما المجال المغناطيسي المتغير وكأنه هو متحرك داخل الملف الثانوي، يعني يعمل بنظام التوريد كأنه كما يعمل المولد، لأن هذا المجال المغناطيسي بهذا الاتجاه مرة يكون ومرة يكون بهذا الاتجاه. هذا التغير في حركته راح يولد جهد كهربائي في الملف الثانوي، وهذا الجهد الكهربائي هو اللي راح يستخدم. هنا راح يعتمد المحول رافع أو خافض على عدد الملفات، فإذا كانت الملفات الثانوية أكثر من الملفات الابتدائية فيكون رافع، وإذا كانت بالعكس الملفات الثانوية هي الأقل والابتدائية هي الأكثر فراح يكون الملف خافض. تخضع المحولة إلى قوانين ومعادلات خاصة بها. فالمعادلة الأولى هي NP على NS number of train primary، يعني عدد ملفات الابتدائي، عدد لف أو ملفات الابتدائي على عدد ملفات الثانوي تساوي EPS جهد الابتدائي على جهد الثانوي primary، وتساوي I secondary تيار الثانوي على I primary. عندنا ال ES تساوي ال EP في NS على NP. طبعا هاي مأخوذة مشتقة من المعادلة الأولى، جهد الثانوي يساوي جهد الابتدائي في النسبة بين ملفات الثانوي إلى ملفات الابتدائي. primary power N تساوي جهد الN في تيار الN، يعني EP في IP. الجهد الداخل في التيار اللي مار بالمحولة هو راح تطلع عندنا باور N. باور اوت هي تساوي باور N ناقص اللوسز. اللوسز اللي موجودة بالمحولة هي المفاقيد الحديدية، المفاقيد المغناطيسية، والمفاقيد الحديدية والحرارية. هذه المفاقيد اللي راح من المحولة هاي تنطرح منين؟ تنطرح من القدرة الداخلية، راح تظهر عندنا القدرة الخارجة. الإفشنسي كفاءة المحولة تساوي القدرة الخارجة على القدرة الداخلية في 100، واحنا قلنا مفاقيد فهنا راح تظهر عندنا الكفاءة هي بحدود 98 إلى 99%.
تحويل التيار المتناوب إلى تيار مستمر. لا يخفى عليكم أن في السابق لا يوجد، أو قبل اكتشاف مواد ثنائية التوصيل اللي هي ثنائي السيليكون وثنائي الجرمانيوم، ما موجودة هذه، فاستخدمت الأنابيب المفرغة اللي هي هذه التيوبات اللي استخدمت لتحويل التيار المتناوب إلى تيار مستمر، وهي طبعا تحتوي على فيلم التسخين، وراح يمر التيار من الأنود إلى الكاثود بهذا الاتجاه لتحويل التيار المتناوب إلى مستمر. طبعا هذا رابط المحولة، هذا الرابط إلى الأنود، وهكذا ممكن نستخدم 4 من هذه الأنابيب لتحويل التيار المتناوب إلى تيار مستمر، أو يستخدم أنبوبين مزدوج، الأول يربط إلى الموجب، وأنبوبين مزدوجة يعطي الموجب، وأنبوبين مزدوجة تعطي سالب. هذا انتهى استخدامه بفضل عند توفر أجهزة أو ديودات أو ثنائيات التيار المتناوب. هذا استخدم هذا الثنائي اللي هو ثنائي السيليكون، بما أنه ثنائي السيليكون الانحياز العكسي له هو بحدود 200 إلى 250 فولت، لا يمكن استخدامه مع جهود عالية تصل إلى 150 كيلو فولت، لأنه راح ينهار. جهد عالي، الريفرس أعلى من الجهد المقرر، فراح ينهار الدايود ويتحول إلى شورت. حتى يزيدون جهد الانحياز العكسي تربط دايودات على التوالي، وبما أنه يعني 250، فراح نجمع جهود الريفرس لكل هذه الدايودات، وراح يظهر عندنا دايود يعطي انحياز عكسي عالي جدا يصل إلى 150 أو 200 كيلو فولت. استخدم هذا في البداية، وبما أنه هذا الدايودات راح تكون كلش قريبة، يعني دايود على الثاني، راح ممكن ترتفع درجة حرارته وينهار. فتم استخدام هذا الدايود. هذا الدايود هو أيضا عبارة عن دايودات سيليكون، ولكن استخدم بطريقة أخرى تختلف عن هذه الطريقة، بحيث أنه هذا الدايود بهذا الاتجاه راح يكون الدايود الثاني بالاتجاه المعاكس، وهذا بهذا الاتجاه، وهذا بالاتجاه المعاكس. أولا زدنا المساحة، الفرق بين دايود ودايود آخر، وهنا هذا الفراغ اللي راح يصير بين الدايودات راح يدخل فيه الزيت، لأن هذا راح يكون مغمور بداخل المحولة، والمحولة هي كلها فيها في زيت، يعني الحوض مالته مغمورة كل محولة في الزيت، فهنا راح يدخل الزيت في هذه الأماكن. هذا الزيت دخوله في هذه الأماكن راح يمتص الحرارة من الثنائيات ويسربها إلى الخارج، أفضل مما يكون في هذه الوضعية. فهنا الزيت راح يكون هنا أيضا هو عازل بين هذا الدايود وهذا الدايود، بالإضافة إلى أنه هو يمتص الحرارة اللي تكون داخل هذا الدايود أو هذا الدايود، وهكذا. فهذه هنا طريقة استخدم هذا النظام لزيادة العزل وتشتيت الحرارة، ويكون عمره أفضل وأطول. موحد نصف الموجة هالف ويف ريكتيفاير يتكون من دايود واحد فقط. هذا يستخدم في أجهزة الأشعة الصغيرة جدا مثل أشعة الأسنان. هذا النوع من الريكتيفاير راح يعطينا نصف موجة. هذه الموجة النصف هذا فقط راح يعطي النصف هذا، أما النصف السالب فما راح يعبره. طبعا هنا راح تكون الكفاءة أكيد راح تقل كفاءة المحولة، وحتى الإشعاع اللي يخرج إشعاع متدرج، يعني بهذا الشكل، يعني متقطع الإشعاع. هذا الإشعاع اللي يخرج يحتاج إلى وقت أكثر يتعرض له المريض حتى ينطي صورة واضحة، لأنه ما راح يكون مستمر إشعاع، فراح تلاحظ أنها راح يبدأ الإشعاع بهذا على ما يمكن، ثم ينقطع الإشعاع، وهكذا. صح راح يكون 50 مرة بالثانية يعطي إشعاع، وهذا يحتاج إلى وقت أكثر. ولهذا دائما الأشعة اللي تستخدم الهالف ويف تكون الوقت الإشعاع بها أكثر أو ضعف وقت الإشعاع من الأجهزة اللي تستخدم الفول ويف ريكتيفاير. عندنا موحد الموجة الكاملة فول ويف بريدج ريكتيفاير. هذا الجسر أو القنطرة اللي تحول لي التيار المتناوب إلى تيار مستمر بموجة كاملة. يعني هذا النصف من الموجة نستفاد من عنده، والنصف الثاني أيضا راح نستفيد من عنده. تلاحظ هاي المحولة راح يطلع عندي هذا الجهد، وهذا الجهد راح يمر على هذا الدايود. بعد ما يكون موجب يمر إيمنا في هذا الدايود، والجزء السالب راح يمر بهذا الدايود. وإذا صار العكس، إنه إجا الموجب إيمنا، راح الموجب يمر بهذا الدايود، والسالب راح يمر بهذا الدايود. إذن
قد ما يكون هذا النصف الأول من الموجة، فراح النصف الأول من الموجة راح يدخل من هذا الدايود الموجب مالته يطلع موجب، والسالب راح يجي من هذا الدايود السالب إلى السالب. النصف الآخر اللي هو معكوس راح يجي الموجب وراح يجي من هذا الموجب يخرج على القطب هذا، والسالب راح يجي منا على هذا الدايود. ولهذا احنا استخدمنا 4 دايودات. إذا كل دايودين هم يعملون مع نصف موجة. هذا الدايود وهذا الدايود يعملون مع هذا النصف من الموجة، وهذا الدايود وهذا الدايود راح يعملون مع هذا النصف من الموجة، وراح يحولوا لجزئين من الموجة هم بالجزء الموجب. محولة التسخين. طبعا بالإضافة إلى محولة رفع الجهد نحتاج إلى محولة تسخين الفيلمنت. الفيلمنت قد يحتاج فولتيات مختلفة بالنسبة إلى أنابيب الأشعة السينية، من 8 فولت إلى 12 إلى 15 فولت حسب نوع التيوب، أنبوب الأشعة السينية. وهذه التعليمات كلها توجد على أنبوب الأشعة السينية. مثلا هذا الأنبوب يعمل على 8 فولت و 12 فولت. مثلا إذا كان السمول يعمل على 8 فولت فتجد اللارج يعمل على 14 أو 12 فولت، وهكذا كل أنبوب هو عليه تعليماته هل قد تيار وجهد الفيلمنت السمول وهل قد جهد الفيلمنت اللارج. هي عبارة عن محولة مزدوجة. في بعض الأجهزة يوجد محولتين، محولة السمول محولة اللارج. بعضها يوجد محولة مزدوجة إدخاليا وإخراجيا. فالإدخال الأول هو للتحكم بالسمول وإظهار منها ملف يعطينا سمول للسمول فيلمنت، والمحولة الثانية أو الجزء الثاني من المحولة أيضا إدخاله خاص ويخرج من عنده اللارج فيلمنت. طبعا تيار هاي وجهد هاي راح يكون أكثر من هذا، قد يكون يصل إلى الضعف. يعني هذا التيار مالته راح يكون نصف تيار هذا اللارج. واحنا راح نعرف ان شاء الله بالمستقبل شنو فائدة السمول واللارج. هذا السمول فيلمنت واللارج فيلمنت هو اللي يحدد لنا تيار الانبوب الاشعة السينية. مثل نقول انه من 40 ملي امبير الى 50 الى 100 ملي امبير هذا السمول. اما اللارج فهو راح يكون 200 300 400 الى 500 ملي امبير، وهو الماكسيموم 500 ملي امبير تيار الماكسيموم للانبوب الاشعة السينية. محولة التسخين مثل ما ذكرنا اما هي عبارة عن محولتين او محولة واحدة، محولتين مزدوجة او محولة واحدة. مثل هذه محولة مزدوجة، هذه محولة وهذه محولة، وعدم ارتباط فقط هو بالمنتصف. هذا برايمري هذا برايمري، هذا برايمري سمول هذا برايمري لارج، والسكندري راح يخرج من هذا الجزء وهذا الجزء. نلاحظ الآن ربط المحولة. هذه محولة اللارج وهذا الكمن المشترك وهذا السمول، كأنه محولتين معزولات. أيضا هنا ربطا هاي المحولتين بالكمن المشترك بين الفيلمنت الأول والفيلمنت الثاني، وهذا راح يروح لللارج وهذا للسمول. طبعا فهنا راح يكون التغذية مرة اللارج ومرة السمول. طبعا السمول واللارج ممكن أن يتغذن في نفس الوقت حتى يكون أكثر إشعاع هو 200 ملي أمبير 500 ملي أمبير، لكن بالسمول هو فقط السمول واللارج ما تعمل نهائيا، يعني تتوقف اللارج ما يجي عليها تيار، فقط التيار هو راح يكون باللارج، راح يكون هو اللارج والسمول اثنيناتهم يعملون حتى ينطونا تيار أكثر. أكثر أنابيب الأشعة أو أكثر أجهزة الأشعة السينية هو التغذية راح يكون السمول واللارج في نفس الوقت يتغذون حتى يكون توهج أكثر ويكون كمية إشعاع أكثر. هذه محولة الهاي تنشن، محولة الجهد العالي. راح نشوف شلون تعمل هذه المحولة. طبعا هذه محولة لجهاز أشعة، هو الجهاز ري ماكس، جهاز أشعة أمريكي أو كندي. هذا الجهاز يعمل بنظام محولة اللو فريكونسي. إذا تلاحظون هاي المحولة بها ملف الابتدائي، ملفين مزدوجات، ملفين الابتدائي مربوطين توازي، الملفين مربوطين على التوازي. وظيفتها هي لزيادة التيار المار بالملف. أما الملف الثانوي فهو مربوطين أيضا ملفين مربوطين على التوالي لزيادة الجهد. إذا لاحظ هذا الملف مربوط، هذا الطرف من عنده مربوط على
جزء من هاي قنطرة التوحيد، هذا دايود وهذا دايود وهذا 4 دايودات لقنطرة التوحيد، هذه إذا نلاحظهم. هذه الموجب راح يروح للأنود. نجي على الجزء الثاني من الملف، هذا مربوط على الجراوند مباشرة، وهذا مربوط على القنطرة مال التوحيد حتى يغذي لنا القطب السالب للتيوب. هذا الكاثود وهذا الأنود. إذا لاحظ الأقطاب المحولة الباقية، هذا مربوط على الجراوند وهذا الثاني مربوط على الملي أمبير. طبعا هذا أيضا يرجع عن طريق مقاومة يربط على الجراوند، وكأنه المحولة مربوط هذا القطب ويا هذا القطب كانوا مربوطات توالي، ولكن يربطون على مقاومة. هذه المقاومة وظيفتها هي لقياس التيار المار بانبوب الأشعة السينية. إذا لاحظ نرجع على المحولة مال الفيلمنت اللي موجودة، هي أصلا داخل محولة الهاي تنشن. هاي المحولة أيضا تتكون كأنه من محولتين، هذه محولة هذه للسمول وهذه لللارج، وهذا الكمان المشترك. وراح نجد الأقطاب اللي هي اكس سي يعني الكمان، واكس اس اللي هي السمول، واكس لارج اللي هي اللارج، وذني الأقطاب. إذا لاحظ قطب هذا من المحولة وهذا القطب اللي مقابل النقطة مشتركات على السي، ومشتركات مع الكاثود، مع قطب الكاثود مع الهاي تنشن السالب. يعني هنا 3 نقاط على السي اللي هو السالب، والكمان للمحولة الأولى والكمان للمحولة الثانية. والأطراف مال المحولة هذا السمول يجي يربط على 3، وهذا يربط على سمول العفو، هذا يربط على اللارج. هذه ترتيب هاي 3 أقطاب يجن بهالشكل. أما أقطاب الأنود فثلاثتهم مضروبين شورت، يعني أنه ذول شورت فحتى ينطون التيار للأنود، لأن الأنود ما بتسخين، يحتاج فقط قطب يوصل له الهاي تنشن الجهد العالي. هنا راح يكون الجهد العالي على حرف السي، والقطبين اللارج والسمول والثلاثتهم راح يروحون للفيلمنت. الصنف الثاني من المحولات هو محولات التردد العالي، هاي فريكونسي ترانسفورمر. استخدمت محولات التردد العالي بدلا من محولات التقليدية اللي هي التردد الواطي بعد اختراع ثايرستر القدرة العالية ذات المواصفات العالية. يعني عندما حصلوا على الثايرستر اللي يعمل بجهود 800 فولت تيار 600 أمبير، اللي هذا ما كان متوفر سابقا، ولهذا استخدمت المحولات التردد الواطي مباشرة. ولكن هذا طبعا استطاعوا أن يستخدمون التردد العالي، ولكن صعوبة التحكم بالثايرستر إطفاءه وتشغيله أصبح عائق أمام انتشار هذا النوع من المحولات. يعني وجدت هذه المحولات في نهاية الثمانينات، ولكن بنسبة قليلة جدا. فقط محولات التردد الواطي هي السارية المفعول. بعد أن تم اختراع الترانزستور اللي هو يسمى الإجبت أو يسمى انسوليتد جيت بايبولار جنكشن ترانزستور. هذا الترانزستور بعد أن اخترع في عام 2003، وهذا الترانزستور ذو مواصفات عالية جدا، استطاع وسهل التحكم فيه، استطاع أن يغزو العالم بمحولات التردد العالي التي تستخدم في أجهزة الأشعة السينية. طبعا محولات التردد الواطي مثل ما ذكرنا كبيرة الحجم، ثقيلة الوزن، كلفتها عالية. أما محولات التردد العالي راح طبعا تكون صغيرة الحجم، خفيفة الوزن، وكلفة أقل. الفرق البسيط بين المحولتين أن محولات التردد الواطي كفاءتها عالية جدا، ومحولات التردد العالي راح تكون أقل كفاءة، تصل إلى 70%. هذا الترانزستور يسمى بعض المصادر إكبت. هذا الترانزستور يتكون من الترانزستورين، ترانزستور ثنائي الوصلة اللي هو بايبولار جنكشن ترانزستور، وترانزستور تأثير المجال اللي هو موسفيت. هذا الاختراع أدى إلى استخدام تقنيات التردد العالي بشكل كبير جدا. نشوف هذا الترانزستور. الترانزستور هو عبارة عن مجموعة ترانزستورين اللي هو الترانزستور الموسفيت هذا اللي درين سورس بوابة جيت. الترانزستور البايبولار
اللي هو كولكتر اميتر بيز. هنا جمعوا أخذوا مواصفات الترانزستور الموسفت ومواصفات ترانزستور البايبولار، جمعوهن اثنيناتهن، طلع منهم الترانزستور اللي مثل ما ذكرنا يسمى الاي جي بي تي او الاجبت او الاجبت، يحتوي على جيت اللي اخذها الجيت البوابه من الموسفت، واخذ كولكتر واميتر من الترانزستور البايبولار، فاعطى مواصفات عاليه جدا بحيث انه يصل التيار الى 800 امبير، والجهود وصلت الى 1000 فولت. يعني هذا استطاع أن يتحكم لنا بالجهد الواطي للمحول وبتردد عالي وبتيار عالي جدا، واستطعنا أن نستخدم المحولات التردد العالي بدلا من محولات التردد الواطي باستخدام هذا الترانزستور الذي هو نتيجة من جمع مواصفات ترانزستور الموسفت وترانزستور البايبولار، ولهذا كانت بوابة اميتر كولكتر. اخذ مواصفات من الترانزستور الاميتر والكولكتر، اخذ مواصفات من الترانزستور البايبولر، واخذ مواصفات من الموسفت اللي هي البوابه. هذا شكل الترانزستور. طبعا هذا يحتوي على ترانزستورين، بالداخل. الترانزستور الاول راح يكون هذا الكولكتر وهذا الاميتر، الترانزستور الثاني راح يكون هذا الكولكتر وهذا الاميتر، ولهذا هذا نقول هذا C1 E1، هنا راح يكون C2 E2، وهذه البوابة الأولى اللي هي الجيت، وهذه الجيت الثاني. طبعا الجيت مع الاميتر الأول، والجيت مع الاميتر الثاني. إذا هذه البوابة للترانزستور الأول، وهذه البوابة للترانزستور الثاني، وهذا يسمى هالف ويف. هذا هالف ويف اللي يتحكم لي بنصف موجة. هذا إذا تلاحظون مكتوب عليه اهبت. طبعا هذا تياره 800 أمبير 600 أمبير 800 فولت. هذه مكونات محولة التردد العالي. محولة التردد العالي مثل ما ذكرنا، طبعا هذا هنا الاجبت او الاجبت اللي راح يكون يغذي لي ملفات الابتدائي. طبعا هنا يكون بها 4 ترانزستورات، يعني قطعتين من الترانزستور السابق. هذا راح يجي هنا دي سي، فهنا الترانزستور راح يحول هذا. طبعا بالمناسبة هو اي سي اللي يجي من المصدر يتحول الى دي سي، وهذا الدي سي راح هنا يتقطع الى اي سي بتردد عالي يدخل الى ملفات الابتدائية. الملفات الثانوية طبعا راح تكون اقل عدد لفات، ما راح احنا اذا نحتاج 150 كي في ممكن 32 كي في 32 كي في، هذه اللي موجودة على الطرفين، راح نمررها على مضاعف جهد ملتبلاير. هذا مضاعف الجهد اللي يتكون من مكثفات وثنائيات، راح يضاعف لنا الجهد عدة مرات، وهذا الجهد المضاعف راح يخرج عندي منه إلى الكاثود سالب وإلى الأنود موجب، يوصل إلى 150 كيلو فولت، بينما هو خرج لي من المصدر 32 كيلو فولت. هنا راح يخرج عندي، هذا راح يضاعف بواسطة المتسعات والدايودات بدائرة تسمى الملتبلاير، راح يتضاعف هذا الجهد ويخرج لي بهذه الكمية. هنا لا يمكن، طبعا صعوبة أنه نستخدم مضاعفات الجهد مع محولات التردد العالي، وممكن استخدامها لكنه راح يكون عندنا التردد ينخفض. يعني إذا ضاعفنا الجهد مرة واحدة راح يكون عندنا 25 هرتز. كيف إذا ضاعفناه 10 مرات؟ راح يكون عندي 5 هرتز، يعني كأنه 5 مرات بالثانية، فراح يكون هبوط بالجهد جدا عالي. بينما هذا إذا أنا استخدمت تردد 50 أو 100 كيلو هرتز، يعني 100 ألف مرة بالثانية، حتى إذا ضاعفت الجهد ل10 مرات فراح يكون بالنتيجة هو 50 ألف مرة بالثانية، راح يكون 5000 مرة بالثانية، وهذا لا يؤثر على الجهد الخارج. ولهذا يستخدم دائما الملتبلاير مع المحولات التردد العالي. هذه محولة بسيطة لجهاز أشعة أسنان يستخدم التردد العالي. إذا تلاحظون هاي المحولة، هذا الجهد اللي يخرج من عندها، وهذه مكثفات ودايودات، وراح يخرج عندي منها قطب الموجب
والقطب السالب راح يخرج هذا الموجب، والقطب السالب يخرج من الجهة الأخرى، يعني راح يكون هذا القطب السالب وهذا القطب الموجب، هذا السالب للكاثود وهذا يروح للأنود. هذه محولة بسيطة جدا لجهاز أشعة أسنان تم تفكيكه وتصوير هذه اللوحة حتى تشوفون كم صغر المحول. كانت محولة تردد باطلة، كانت كبيرة وثقيلة وتأخذ مساحة كبيرة داخل الجهاز. عمل محولات الجهد العالي مثل ما تلاحظون، هذا ال AC، هذا ال AC اللي هو RST راح يتحول إلى DC، وهذا الدي سي راح يتقطع بالإنفرتر يتحول إلى اي سي بتردد عالي ويروح إلى محولة الجهد العالي راح تتحول من الجهد واطي إلى جهد عالي بهذه الطريقة. إذا تلاحظون هو اي سي ويتحول إلى دي سي. هنا اي سي يتحول بواسطة بريدج ريكتيفاير، أو ممكن يكون هيلف ويف ريكتيفاير، ممكن يكون 3 فيز بريدج ريكتيفاير. راح يحول إلى دي سي عن طريق متسعات تقليل الريبل حتى يتكون الدي سي عندي موجب سالب. بعدين هذا الدي سي راح نقطعه الى تردد عالي بواسطة الاجبت اللي هو اي جي بي تي، والى محولة التردد العالي اللي راح تطلع لي على دايود وملتبلاير، راح يخرج عندي جهد عالي زائد وناقص او موجب وسالب الى انبوب الاشعة. محولة التسخين بالنسبة للجهد العالي هي لا تختلف بالنظام عن الجهد الواطي، إلا أن هذه المحولة تحتاج إلى أوسيليتر مذبذب اللي يحول لها التردد الواطي إلى تردد عالي أو دائرة تقطيع. فتجد في البورد الإلكتروني دائرتين موجودة للتقطيع، الأولى مكتوب عليها سمول لارج، لكل محولة دائرة تقطيع خاصة بها. صنعت المحولة بهذا الشكل هي لإبعاد ملفات الابتدائي عن ملفات الثانوي، حتى أولا الزيت يمر داخلها، وراح يكون الزيت عازل لتسريب الحرارة وعازل لمنع حصول الصعقة، لأنه المحولة هذه راح تربط ملفات الابتدائي راح تربط إلى الكنترول، وملفات الثانوي راح تربط إلى الهاي تنشن اللي هو النيجاتيف اللي قد يصل إلى 75 كي في، لأن 75 كي في بالسالب 75 كي في بالموجب بالنسبة لأجهزة الأشعة اللي تعمل على 150 كي في، فراح يكون 75 بالسالب و75 بالموجب. فهذه المحولة وضعت بهذا الشكل حتى تمنع حصول الصعقة للمستخدم، وتكون تبريدها وأفضل عندما تكون بهذا الشكل. توجد نوع من المحولات بهذا الشكل أيضا، وعزلها راح يكون مغمورة هي بداخل الزيت مع أجزاء محولة الهاي تنشن. كل المحولات الهاي تنشن مع محولة الفيلامنت موجودة في كيس واحد ومملوء بالزيت الخاص بالمحولات اللي إلى وظيفة العزل ووظيفة تسريب الحرارة. نظام السيطرة على المسخن. طبعا السيطرة على المسخن هو السيطرة على تيار الأنود، يعني ما نختار تيار ملي أمبير، هنا 100 ملي أمبير، هنا راح نختار نزيد ونخفض حرارة الفيلمنت. راح نجي هسه نشوف هذه المحولة. هذه هنا السويتش الأول يغير لي من 25 175 إلى 100 ملي أمبير، هذا سلكتر سويتش يغير لي إلى 100 ملي أمبير. أما السلكتر الثاني راح يغير لي من 200 300 400 500. طبعا هنا راح يكون عندي دي سي، وهنا عندي دائرة تقطيع بين الدي سي والاي سي، وهنا راح يغذي لي المحولة. إذا تلاحظون هنا شوف المحولتين كل دائرة معزولة عن الأخرى. هذه الدائرة تغذي السمول وهذه الدائرة تغذي اللارج، والمحولات هنا يتصل بالبي سي سي فقط، وهذه الملفين اللي يتصل بالكاثود طبعا بالفيلمنت الأولى وهاي الفيلمنت الثانية، وهذا الخط المشترك اللي هو يرجع إلى الكاثود، يرجع إلى الجهد العالي. إذا هاي المحولة راح هذه الأطراف، وإحنا شفنا ليش هزوا المحولة خلوا عازل بين المحولة
ملفات الابتدائي والثانوي حتى يمنعون الصعقة، لأنه هذا مربوط على الجهد العالي وهذا مربوط على الجهد الواطي وقريب من المستخدم اللي هو الكنترول. شكرا لكم.